بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجو لكل خير وآمن سخطه عند كل شر. يا من يؤتي الكثير بالقليل، يا من يؤتي من سأل، يا من يؤتي من لم يسأله، ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. آتني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول، حرم شيبتي على